وكمان في شغله مهمة بدنا نعرفها، انه نحن مش مطلوب منا نبدل اللحمة بلحمه نباتيه، لانه نحن خصوصي اكلنا اللبناني هون يعني بين بتعرفي غني الميزة اللبنانية، حمص وفول وفاصوليا وتبوله وبطاطا ومتبل وكل هودي نحن already موجودين. وطبعا الطبخ، الرز مع الطبخ يعني، والفواكه وكل شيء. يعني نحن اذا علينا بس نغير نمط حياتنا شوي، اللي هي طبعا كلنا مأثرين بالعوايد الاجتماعية، وهيدا الشيء ثقافة، هي ثقافة أكثر، ثقافة، وخصوصي كمان ورثانين معتقدات من الجيل اللي قبلنا. معتقدات يلي هي انه نحن بدنا بروتين يعني بدنا لحمة، وبدنا كالسيوم يعني بدنا حليب، وبدنا بينقصنا، وبنصير عايشين بفوبيا. يعني نحن اذا ما تناولنا المنتجات يعني رح نخسر مواد، مع انه الواقع هو غير هيك.